السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حنسوي لكم اليوم شغلة بتحبوها كثير وكثير طيبة وسهلة ما بدها شيء، هي شوربة ماجي. دائما نحن وكنا صغار تعودنا نشرب شوربة ماجي، يجيبوا لنا هالأكياس او المكعبات تبع الماجي وناكلها وناكل اصبعنا وراها وشيء طيب يعني فظيعة. فهلا انا حساويها على ايدي، سهلة خفيفة ما بدها شيء. فشو بدكم؟ نقول بسم الله وصلوا على النبي. نبدأ أول شيء، عندكم طنجرة جيدة حطينا فيها 10 كاسات مي عم نسخنها نغليها. بالوقت هذا بيكون عندنا معجون تبع الدجاج، هذا فيه ملح فبناخذ منه معلقة كبيرة وبنحطها بالمي عم تغلي وبنحركها لحتى تذوب. عندي زعتر ناشف بحط نص معلقة صغيرة، هذا دائما الزعتر سر الشوربة الطيبة، الزعتر. وبحرك. عندي كركم نص معلقة كبيرة. هي معجون الدجاج اللي حطيتها انا فيها ملح، فبكون تذوقوا ملحها والا بدكم تحطوا شوية ملح زيادة. شايف شلون صار لونها؟ عندنا فلفل اسود بنحط شوية. بنحط لها معلقة كبيرة زيت زيتون. وعندي انا باقة عشبية، هي بصل اخضر، زعتر، اكليل جبل وريحان. بنحطها ربطهم مع بعضهم، بنحطها بالشوربة حتى تعطي النكهة. بعدين وقت تخلص تستوي الاكلة بنقيمها. نصقت الشعرية، كاسة شعرية، بنحرك ونتركها 10 دقايق على نار وسط لحتى تستوي الشعرية. بعدين بنحط الليمون، تكون خلصت الشوربة. بنحط لها معلقة صغيرة ملح لأنه دلع ملح أنا حسيتها، وبندوقها. إذا بدنا ملح أكثر كمان بصير، أنتوا على حسب ما بدكم. هلا عم تغلي 10 دقايق بتكون خالصة إن شاء الله. نحط شوية ليمون وخلصت الأكلة. شايفين شلون الشعرية استوت؟ نطفي تحتها هلا وبنسكبها. أحلى صحن ولا أحلى منه. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله تعجبكم، تدعوا لنا وتجربوها ببيتكم وتعجبكم. ولا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. دعاء اللي عنده سؤال يبعث لي على اليوتيوب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بأحلى شوربة ماجي عالمية بيتية لذيذة طيبة مغذية.